السلام عليكم. هذه الطريقه باش كنخدموا لي سيرين في نيوجيليك ياطو. كندخلوا ويليزاتور يو 3 مود باس، هذا ديفو هذا كيجي معها ديالها. كندخلوا عفوا ويليزاتور 3 كندخلو البروغراماسيون، كدير فوغيراسيون لي ايجيا. كتدخل تيكونوا عندك لي كارترولي، بحال عندي انا كارترولي واحد، كارترولي ما عنديش هادو لي كارت، هادو بغيتي تزيدهم انت. و كتدخل سميتو، انا عندي كارت وحده هي اللي فيها زون واحد. كتدخل كتعطيك لي زون اللي بغيتي يعطيوك فهاد الكارت هادي. عندك زون 2 زون 3 زون 4 زون 5 زون 8 على حسب لي زون اللي عندك. بلا ما نزيد ندخل في هاد لي ديتاي، كدير اللي عندك انت، كتكليكي عليها بحال هكا باش تطلع صافي. كدير فاليدي صافي، كدوز. وهذا كل ما تيعلق بهاد لابارتي هادي.